السلام عليكم الغزالات، صباح النور الغزالات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير. مرحبا بكم على القناه. اليوم فيديو جديد ان شاء الله، وبديت لكم كما كتشوفوا من الطبيله ديال الفطور. ما صايبتش شي حاجه، يعني ما قديتش شي خبز ولا شي حرشه ولا هذا، عليها قلت ما كاينلاش غادي ندير لكم ديريكتومون بريزونطاسيون ديال لا طابل توت سامبل، بلا زواق، بلا ديك الزياده وديك قوه البروتوكول. دونك هنايا انا خديت قهوه حليب كما العاده، وراجلي ناخذ الشوكولا في الصباح كيفطر بالشوكولا، مع انه واخده قهوه في الصباح. راجلي اليوم ما خدمش، فاق الصباح بكري، عنده بزاف د الورق يصايبهم، خرج ودخل وراه باقي كيصايب في الورق. وهنايا شويه د الرزيزه اللي كنت جبت معايا من المغرب، كنت دايرها في الكونجيلاتور، كتبقى مزيانه ما كيوقع ليها والو. وهنا درت شويه ديال الزبيده ولا كونفيتور، زيت الزيتون والفرomاج. وهنايا عندي الخبز اللي غير جبدته من الكونجيلاتور حتى هو، ودوزته شويه في الفران. صافي دابا غادي نفطروا ان شاء الله. غادي تكون الفيديو زوينه كما كيعجبكم. غادي نصور لكم لا جورني كامله شنو غادي نديروا فيها، شنو غادي نطيب. عندي الميناج الصراحه اليوم، عندي الحوايج نطويهم. عندي واحد السلك عامر منشور، و غادي سوا غادي نغسل نيطويي الميكرو اوند، سوا غادي الثلاجه نيطوييها. الثلاجه حالتها هي البنات. المهم اللي درتو اليوم غادي نبارطاجيهم معكم ان شاء الله. نهاركم مبروك. المهم هنايا ورا الفطور غادي تشوفوني جيت نوجد الغدا. غسلت المواعن الصراحه قبل، باقي ما مسحتهمش كما العاده حتى نسالي نرد الغدا وعاد نمسح نرد كل حاجه لبلاصتها. المهم غادي ندير غير العدس. عندي هنايا العدس غادي نديرو بلا اللحم، العدس وشويه ديال الخيزو. المهم كلشي كيعرف يدير العدس. هاد العدس البنات اول مره ناخذو، باقي ما غسلتوش غير نقيتو، اول مره ناخذو من الدي. جابوه في الدي بيو دو مونتاgne دو كومباني. المهم لونتي دو مونتاgne جو بونس دي مونتاgne. المهم فيه غيبان لكم فيه شويه د الحبات هذاك العدس كوغاي اللي تيكون هكا، داك العدس اللي تيديروا التواركه بزاف بحال الكولور اورانج بحال هادي. المهم اول مره غادي نجربو. انا كيعجبني بزاف العدس اللي تيكون هكا مارون لي بلوند، ما كيعجبنيش الخضر البنات. فايته طيبته ودازت واحد التجربه خايبه، يمكن نجرب شي ماركه اخرى تصدق ليا. المهم انا كيعجبني هذا بحال ديال المغرب، يعني في هذا اللون هذا. دونك فوالا. وغادي ندير خيزو والعطريه بطبيعه الحال، زيت العود. المهم راه كلشي كيعرف، غادي نوريكم المراحل وصافي. هذا مكان من بعد كما قلت لكم غادي يا اما نيطويي لو فريغو الا كنا غنمشيو نديرو لي كورس، ما كانش غادي ندير غادي نيطويي لو ميكرو اوند حيت حالته كل مره كنقص عليا حاجه. وصافي اي حاجه بطبيعه الحال غادي نبارطاجيها معكم، فبقاو معايا. دونك هنايا انا غادي نخلط زيت العود مع زيت المائده. غادي نستعملهم بجوج، تقريبا 2 معالق كبار. نستعمل هذه حيت خصني نخوي هاد القرعه هذه. هنايا غادي ندير البصله. ممكن تحكوها، انا النص عندي محكوك والنص عندي مقطع، حيت حتى بديت كنقطعها تفكرت كتعجبني يعني محكوكه مع في العدس ما كتجيش باينه. دونك غادي نشحر شويه هاد البصيله. ما عنديش الثومه اليوم البنات، غادي نستعمل غير الثومه الجافه من بعد. مي الا عندكم الثومه شحروها. غادي نستعمل غير هادي لاي اون سمول. صافي هنا البصله بدات كتشحر شويه. غادي نضيف العطريه. راه ماشي اول مره ندير معكم العدس البنات، مي كل مره كيفاش تندير ليه. ندير شويه د البزار، تحميره، شويه الزعفران، رويه صغير ديال الحار السودانيه،
رويس صغير ديال القرفه كلها، وكيدير العطريه اللي كتعجبو. وغادي ندير شويه ديال الثومه هكا، ما عنديش الثومه طريه، الثومه طريه كتجي احسن. كونسونطري الطوماط تقريبا معلقه كبيره اولا جوج، غادي ندير جوج صغار هكا. غادي نخلط هذا الشيء قبل ما يبدا تحرق ليا العطريه. وغادي نضيف العدس اللي غسلته وسقطرته. انا درت هنا 250 غرام بالنسبه للاخوات بوغ دو بيرسون، يعني راه كافي وموفي. 250 غرام. اليوم غنجرب معكم هذا العدس اللي خديت من الدي. نشحر شويه تدخل فيه العطريه. غادي نضيف الزو وغادي نملح. نورمالمون البزار خص ديرو في هذه المرحله هذه، ولكن معليش. غادي نضيف صبر المعدنوس وغادي نمرق ونسد عليه حتى يطيب. نطلقوا من بعد حتى ساليت. كيبان ليا الكمون قدامي ما درتوش. غادي ندير الكمون، العدس كيبغي الكمون. غادي نزيدو دابا معليش تقريبا واحد المعلقه كبيره. صافي غادي نحط عليه ودابا عاد نقول لكم نتلاقاو من بعد. صافي هنايا البنات العديسه ديالي غادي تبان لكم راها طابت دغيا طاب ليا. ما غاديش نتغداو دابا لحقاش فطرنا معطلين شويه وما فيناش الجوع. غادي نخرجوا، غادي نمشي لاكسيون، ندوز لالدي. خصني شي حويجات من الالدي، وقبل الخمسه خصني نكون في الدار، عندي رونديفو مع ما بيسور غادي تجي في الخمسه. فوالا المهم نتلاقاو من بعد ملي ندخل من اكسيون. غبنات ما عاودت صورت لكم كما قلت لكم ما تغديناش وتدخلنا من بعد. عاد تغدينا مشيت لاكسيون، مشيت لالدي فيت في اكسيون، ما لقيتش شي حاجه. مي غادي نوريكم شنو خديت هاد الكيسان ديال الماء. دابا كيبدا يسخن الحال. هادو من هادي شحال كنقول ناخذهم ما ناخذهمش. بلاتي نقرب الكاميرا. خلينا البنات بلاتي نفتح شي واحد فيهم بحال هكا. كاينه قريعه كتمشي معاهم حتى المره اخرى وناخذها. كانت دابا عاد في المغازا ولكن ما خديتهاش. قلت المره اخرى المغازا غير حدايا. كاينين القريعات ترانسبارون ما مكتوب فيهم والو. جو بونس غادي ناخذ وحده ترانسبارونت حيت انا عندي وحده فيها الكتابه ولكن فيها الزرق، وكاينه في الابيض مكتوبه فيها بحال نفس الكتابه بحال هكا. المهم هادو لا بغيتوهم راه كيكونوا دائما كيديروا 1.99 هاد الكيسان هادو. كندوهم الي هو رومان. كاينه معايا ما بين السوق قلت لكم عاد تجي. وشنو
شنو خديتها البنات؟ خديت هاد لابواط هادي راه ماشي اول مره يجيبوها، كنت شفتها هادي شحال. هما قال لك سي اون بواط ارونجمون دايره بحال ديال الخبز، هي صغيره البنات ولكن انا غندير فيها الخبز باسكو سا مارونج، ما عنديش ليسباس في الكوزينه. وان شاء الله هذه غادي نديرها من بعد في دوك لي زيتاجير اللي غادي ندير في البلاكار ديال الكوزينه، ماشي في بيت الخزين، حيت انا بيت الخزين عندي بوحديتو كندير فيه داكشي الدرابل وداك التخربيق اللي ما كنحتاجوش. والبلاكار اللي عندي في الكوزينه اللي ديجا وريتكم الباب عندي حدا الفران، هذاك هو اللي كندير فيه المواد الغذائيه. فان شاء الله ملي غنصايب فيه لي زيتاجير غنقدر نحط فيه هذا بحال هكا. شوفوا كيفاش داير. اوبس غادي نشوف البري ديالو، داير 6 € و49. الكيسان دايرين كيسان 1,99€، يعني 2€. دونك هذا داير بحال هكا ديال اون بواط، وانا غادي ندير فيها الخبز ولي كرواسون. وهنا تقدروا تكتبوا شي حاجه فيها اون بلونش اردواز. كنهضر بالسلامه البنات، خصني نوجد اتاي. دونك هادشي اللي خديت قلت لكم با غون شوز. خديت نيطويون ان فيتر، عندهم واحد كيدير قل من 1,85 سنتيم، مي خديت هذا 1,75€. ما عرفتش واش زوين، قولوا لي واش جربتوه في هذا البيريود. هذا كيعجبني نقيه، الدجاج نبدا عندي حالته ديال الشراجم. خديت كذلك هاد لي تسو دو بلا، هادو اللي معروفين كاينين في ايكيا وكاينين في اكسيون، ملي كتكون عندكم شي حاجه سخونه. دونك كل مره كنقول غادي ناخذهم وما كناخذهمش. هادو الثمن ديالهم بلاتي 1,65€، فيها 3 1,65€. فوالا. ابخي خديت دي زيبونج، دائما كناخذهم من تما، ما غاليينش. خديت هادو اللي كيكونوا فيهم غير جوج. وكانت بروموسيون في ايرويك وفي فيبريز. ايرويك داير 1€ وكلك، مبقاش عندي 2,19€ بلوتو. وهادو مكتوبين بالعربيه، جاب لي الله هادشي ديال جاي من الجزائر ولا من السعوديه ولا ما عرفتش منين. المهم عجبتني الريحه اللي فيه. هذا كانوا بزاف ديال لي فاريونت. صافي هادشي اللي خديت. دي كيت كات كوم دابيتود، الفو بروند دي كونري. ودزت الالدي، غادي نوريكم الدي ماشي شي حاجه دو فيت في. خديت هاد لو ياغورت ناتور غريك، هذا كدار به لاصوص ديال البانيني او هكا تاكلوها مع الفريت، وهذا كتجي زوينه. و هنايا عندي دي فيلم اليمونتير. واش عندي؟ خديت ان جو ديال التفاح. وخديت هذا الكولي، هذا طوما كولي ديال بانزاني. خديت لو فروماج ديال لي ساندويتش، هكا كنبغيو نديرو شي حاجه خفيفه للعشاء الاخر. خديت الثومه، اصلا هي علاش دزت الالدي واخا عندي. وخديت جوج ديال القراعي ديال الماء بحال هادو لا ماشينا كافي، لحقاش ما بقاش عندي الماء. فوالا هادشي اللي كاين البنات. دابا غادي نجمع هادشي، غادي نوجد اتاي نشربوا قهوه هكا، واللي بغى يشرب قهوه اللي بغى يشرب اتاي، ومن بعد نرجع معكم ان شاء الله. رجعت لكم البنات. مهم بالنسبه لما بيسور ما جلستش بزاف، لان جابت لي غير شي حويجات، لا ماشين ديالها مخسره، وبغيتني ندير ليها اون ماشين. لو طون اللي خدات هذاك الكويس ديال الاتاي ومشات بحالاتها. المهم عييت عليها مابغاش تجلس. دابا غادي نطيب العشاء، راه باقي شويه الحال. قلت شنو غادي ندير، شي حاجه خفيفه هكا وزوينه. غندير بيتزا بلا بات ديال الدار، واللي سهله بزاف وغادي تعجبكم. غنديرها بالشوريزو، يعني نتوما ديروا بداكشي اللي عندكم. المقادير ديالها فيها الحليب تقريبا 100 ملل و100 ملل ديال الماء. الا كان الصيف ما تدفيوهمش، الا كان البرد بحال دابا دفيوهم شويه. لا لوفور بولونجير، يعني الخميره ديال الخبز، انا عندي غير هذه الجافه. 300 غرام ديال الدقيق، الملح،
وشويه ديال زيت الزيتون اللي كيعطيها اللذه زوينه البنات. دونك غادي ندوز ديريكتومون للطريقه. دونك اول حاجه البنات راني دفيت الحليب والماء، غادي نخلطهم بجوج. غادي ندير الحليب والماء، ندير تقريبا نصف الكميه هكا. غادي نضيف الدقيق، غادي نضيف الملح تقريبا معلقه ونص صغيره، نخلط بشويه باش ما تقصلياش الخميره. وغادي نضيف الخميره. هاد الساشي اللي عندي البنات كيدار كامل 500 غرام. انا ما عنديش 500 غرام، ما غنديرهاش كامله، ولكن مع هاد الجو بارد واخا نديرها كامله يعني ما يوقع والو، بحال تخمرها لي. دونك غادي نحاول ندير لا توتاليتي، نخلي فيها غير شويه. فوالا نخلط شويه. كننسى الاخت قالت لي ما تبقايش ديري الحديد. غادي نضيف معلقه ديال الزيت كبيره، زيت العود، وصافي. غادي نخلطها في لا ماشين، وغادي نزيد داك الحليب وغادي نخليها تعجن مزيان. كما كتشوفوا هنايا عندي باط الاستيك، ونخدمها مزيان. دابا غادي نديرها في واحد الصالادي وغادي نخليها تخمر. شفتوا كيفاش الاستيك؟ صافي غادي نحيد لاباط. فيها الزعتر الا بغيتو، اي حاجه ممكن تزيدوها فيها. صافي غادي نغطيها وغادي نخليها تخمر. صافي غطيتها بفيلم اليمونتير ايوا نخليوها حتى تطلع ونتلاقاو من بعد. صافي هنايا البنات خليتها خمرات، غادي تبان لكم راها طلعات. عاد راني ما استعملتش الخميره فريش اللي كتكون طريه، استعملت غير هذيك اللي كتكون في الساشي. شفتوها؟ غادي نديغازيها باش تهبط. ضروري كتحيدوا من هذاك الغاز ولا داك الهواء اللي كيكون فيها لداخل. وصافي غادي نشكلها دابا باش نديرها في المول ديالي في اللاطه، وغادي ندوزو باش نديرو الحشو. شفتوا كتجي رطبه، والمذاق ديال زيت العود كيجي بنينه البنات فيها. فوق سطح العمل درت شويه ديال الدقيق وحطيت لاباط ديالي. غاديه يعني نشكلها كيف ما بغيتي، اما بالمدلك ولا استعملوا يديكم، ومن بعد غادي نديرها
في المول ديال البيتزا اللي دهنته بشويه ديال الزبده. بيتزا في ميزون، يعني ما تكونش مقاده 100% دايره، ولكن حاولوا معاها. هاد لاباط هادي كتجي الاستيك وكتجي رطبه فاش كطيب. صافي غادي نقادها شويه بشويه. ممكن تحيدوا الا بغيتوا، الا كانت شي عجينه زايده ولا هذا، اولا عندكم مول كبر من هذا. مي نورمالمون هاد الكميه هادي كافيه لهاد المول. صافي هنايا غادي نتكا بورشيطه. ما عرفتش الاضاءه كيفاش دايره البنات، لحقاش غير الكاميرا والضوء عندي قليل في الكوزينه. غادي نتكا كامله بهذه الطريقه هذه. غادي نستعمل لو كولي الطوماط. تستعملوا اي صوص عندكم، الكونسونطري الطوماط تزيدوا ليه شويه ديال الماء اولا اي بيغي طوماط. لا غادي نستعمل هاد لا طوماط هادي ديال بونزاني. الشوريزو كيكون مالح، دونك ما غاديش ندير فريمون بزاف ديال الملحه، غير شي شويه، لان العناصر كامله اللي غندير مع الفرomاج وداكشي كيكون مالح، دونك فريمون غير واحد شويه. من بعد غادي ندير الفرomاج غابي. هنايا ممكن تستعملوا الفرomاج اللي كيكون خاص بالبيتزا اولا اي فرomاج بغيتو، 3 فرomاج. انا هنا عندي لي مونطال. يعني الكميه و الغارنيتور، يعني ممكن تزيدوا شي حاجه اخرى، تنقصوا شي حاجه على حسب اللي عندكم. وهنايا خديت الموتزاريلا قطعتها شرائح، غادي نوزعها نفس الشيء هكا بطريقه عشوائيه. ممكن تقسموه صغر من هكا كما بغيتو، هادشي غير كيبقى غير زواق. المهم هو المذاق والنتيجه النهائيه. شفتوا ما تقدش بهذه الطريقه هذه، دونك غنديروها بطريقه عشوائيه. وهنايا غادي نستعمل هذا الشوريزو ديال البوف، غيبان لكم حلال لا مارك إسلا، كيكون داير بحال هكا وراه تيكون مالح البنات. كان عندي في الكونجيلاتور، خرجته وديكونجليتو، وممكن ديروا معاه اي لحم مدخن حتى هو باش تكملوا به. قطعوه هكا طريفات باش بحال يقد، تقدروا ديروا هكاك على يعني على القد ديالو، كيجي زوين. وكما قلت لكم تخلطوه مع السلامي، تخلطوه مع اي لحم مدخن
اولا لا لقيتو هذاك اللي كيكون صغير كيتقطع كيجي زوين، كيكون هكا بحال الكاشيره، هو تيكون رقيق من هذا، تكون صغيره الدوره ديالو. هذاك تخليوه هكا مدور مع الدورات ديال الموتزاريلا كيجي زوين. يعني كيعطي نسمه زوينه مالحه في لو بلا البيتزا. كما شفتوا يعني طبق ساهل، خصوصا ان لاباط درناها ديال الدار. صافي دابا غادي نزيد واحد رشيشه ديال الفرomاج غابي وغادي ندخلها للفران. نعاود نوريكم هاد الشوريزو كيفاش داير باش البنات يعرفوه بحال هكا. هنا هاد الشناب كنحاول ندخلهم لداخل ونجمعهم باش ما يبقاوش طالعين. وميم طون نبرك عليهم بفرشيطه بحال هكا. كنبرك عليها بفرشيطه البنات باش ما يتحلوش، وملي كيتنفخوا كيعطيو المنظر زوين، كيجي الشكل زوين ديال البيتزا. صافي هذه هي البيتزا ديالنا ديال نهار اليوم. غادي ندخلها للفران ومن بعد نرجع باش نوريكم النتيجه النهائيه. اللي بغيت نقول لكم الفران خصو يكون سخون على 200 درجه. وهذه هي البيتزا البنات اللي درت معكم اليوم، راها باقا سخونه، غادي نخليها شويه تبرد وغادي نقدمها هكا مع كويس ديال اتاي، ولا اللي بغى ياخذ مشروب كل واحد وشنو. صافي هذا هو العشاء ديالنا، ما غندير معاه لا صالاد لا حتى شي حاجه، غير طريف من هذه راه غادي يزقع منها البنات. دونك فوالا، كنت قلت لكم غادي نقاد معكم اليوم يا اما لو فريغو اولا الميكرو اوند، مي مالوغوزمون ما بقاليش الوقت لحقاش راكم عارفين خرجت وجات عندي ما بيل سور، المهم تخربقت في البروغرام ديالي ديال اليوم. مي معليش غادي نبارطاجي معكم هذا الشيء في الفيديو ديال غدا ان شاء الله. دونك الفيديو ديال اليوم باش ما تجيش طويله غادي نسدها هنايا، اصلا ما كاين حتى شي حاجه اخرى غادي نوريها لكم او نهضر لكم عليها. بزاف منكم طلبوني نعاود نبارطاجي معكم الروتينات، العنايه بالبشره، لي بارفان، لي برودوي وداك الشيء، غادي نعاود نرجع ندير لكم بحال هاد لي فيديو ان شاء الله. وكذلك الا عندكم شي اقتراحات اخرى، شي حاجه يمكن انا غافله عليها ما كنقدمهاش في القناه، خليوها لي في التعاليق ونقدمها لكم بكل فرح الا كان في الاستطاعه ديالي. كندير مجهود وكنحاول نقدم لكم شي حاجه اللي تستافدوا منها. دونك فوالا غادي نسالي من البلابلا، ولات فيا الهضره بزاف مؤخرا. المهم اقتراحاتكم على راسي وعينيا، كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. قناتي باقا صغيره وخا ما فيهاش المشاهدات بزاف، بالنسبه ليا الدعم ديالكم والتعاليق اللي كتخليو ليا والبنات اللي كيشريو اي حاجه كنشريها ولا كيطبقوا دوك الوصفات اللي كندير معاهم، واخا انا راني بحالكم انا كنتعلم وكنجرب من بلايص اخرين، يعني هذا بحد ذاته راه نجاح كبير بالنسبه ليا وماشي اي واحد يقدر يوصل ليه. المهم كنشكركم على الدعم ديالكم وعلى المتابعه لهذا الفيديو، وكما العاده الا كانت هذه اول مره ما تنسيش تشتركي في القناه باش تدعميني اكثر، وكذلك ديري لايك للفيديو وتبارطاجيها مع الاصدقاء ديالك وتفعلي الجرس باش توصلي بالجديد. كنشكركم بزاف على المتابعه وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلامه عليكم.